يا بنات، اليوم سحورنا بيض قلي بالدهن الحور والشكر. من الجرب ياكل هيجي أكلة بيض قلي دهن حور، مو شرط دهن حور إذا ماكو، بس يعني يكون أطيب. أو خبز. وأحلى شي البيض القلي وياه الشكر، خاصة إذا دهن حور. الفرح على روحك شي وما كانت تضم لي حكاكة البيض اللي بالتاول فاطمة، تصيح لي وتاخذها وحط عليها شكر واقعد آكل بيض وحكاكة البيض وشكر. هلا يا هلا بهالصباح، جيت تسحرين يا روح انتي.